الحين انت وين وين موقعك؟ خلاص ان شاء الله عقب المغرب وانا عندك. يا بارلنا. انا يا اخي شوفتك والله انها تغنيني عن الدنيا وما فيها. هلا حبيبي. يعني ما في حديث انه يصلي والله يمكن الواحد يتفضل. والله الدنيا يصلي عنده حديث है कोई ये तो नफल पढ़ने. اعطني صورة بالله يا خالد. صورة. لا يا اخي ايش تصلي؟ ما حد يصلي هنا. هذول يصلون ما ادري كيف. ما في صلاة. تنزل يا خالد. يلا عطني صورة. عطني خلني اشر على هنا ان هذا غار حراء.